عم بدها تتصلح. لك يا فادي يا عيني، كنا حكينا مع ابو حمدو ركب لنا وحده جديدة، ما احسن؟ اذا بستنى ابو حمدو لبكرة ما تركب الحنفية. يا شباب بدنا مي، انا بلا مي بجنها، لازم كل اسبوع اتحمل. اغسل عيني عليك شو نظايفه يا بيي. هلا اعطيني عون هلا اسبوع، مين بيعيش ومين بموت؟ انت ليش تلعب فيها؟ لك كانت عم تلقط، ليش بتلعب فيها؟ يا اخي اتركها تنقط، ليش تشلحها من الاساس؟ ما كنت شلعتها، هسا يعني شو بدنا نساوي؟ ها؟ ننقطع؟ صار بدنا حنفية جديدة ومصاري ما معانا. قوم حضرتك تبرع بحق حنفية جديدة مشان ما ننقطع من المي. شلون بدك تجلي؟ شلون بدنا نتحمم؟ ولك مية للشربة ما في. ولك عندنا بتضيعها، بس الواحد ينقطع بيروح يعبي من العين. هون منين نروح نعبي؟ من عند الجيران؟ احسن شيء تروح تحط لها سداده من تحت، بس يا حسرتي السداده شلون بدنا نجلي بيها؟ أنا بقول لك تنزل لتحت على العداد تحت، اللي بده يغسل وجهه هون بنط على البرندة بقول لك هاو هاي سكر سكر بتسكر، هاو افتح افتح بتفتح. مو هيك احسن شيء؟ مو احسن برايك؟ ولك يا عمي اتركها تنقط، اتركها. ولا اقول لك ايه ايش صار يعني؟ حنفية وانخربت، خربت مالطا يعني؟ بنروح نجيب غيرها، وين المشكلة؟ ولك انا مو هيك قصدي، انا قصدي ولك يا زلمة كرمال الله طلعت ريحتك.